احب الطف جوكم. فاليوم عزوز بأحد الاحزاب قايلين له انت مؤمن، دير بالك تاكل وتشرب الا من شغلك. عزوز عنده دشداشه واحدة، فعزوز فد يوم تنقست دشداشته خطيه، زاهد شراها على الحبل. اجوا ربعه، هو عنده غرفة واحدة، يدقون بالباب: يا عزوز افتح الباب عندي خلوه، يا عزوز افتح الباب عندي خلوه، يا عزوز افتح الباب عندي خلوه. قالوا يا لك شنو عنده خلوه؟ اذا هذا جاسوس يشتغل للموساد الاسرائيلي، خاف عنده جهاز يرسل بيه. كسروا الباب، لقوا عزوز في طرق ما عنده كل شيء، لحم لا تكرمون، لا الباس ولا هاي. قالوا يا عمي ولكم هي دشداشه واحدة وانتنقست وغسلت حطيتها، شقلكم عريان؟ ولكم عبالي انتم زاهدين مثلي، طلعت انا ما افتهم. اذا لقيتوا لكم واحد مثل عزوز مشوراه حتى لو عريان، مو يضحك عليكم بيوت وعمارات وصخام وجه ويقول لكم انا متقي. ولذلك ست غدير، هذا عزوز يحلم في يوم من الايام اللي يبقى وحده. وأنت يا أبو علاوي متى تكون عاريا مثل عزوز حتى نصدقك؟